أكثر من جانب غير رسمي. يعني هناك الجانب الرسمي المتمثل في الدولة اللبنانية والمكتب الثاني، ولكن هناك جانبان غير رسميين: جانب حزب الكتائب اللبنانية وجانب الحركة اليسارية القومية العربية في لبنان. حزب الكتائب، تعلمون رواية جوزيف أبو خليل، علي أن أؤكد لا يمت لي بصلة. رواية جوزيف أبو خليل معروفة، يتحدث عن رواية مضحكة، كيف أنه ركب مركبا في عرض البحر، وكيف أنه يمم وجهه نحو فلسطين المحتلة، وكيف أنه هبط إلى الشاطئ ووجد أمامه شمعون بيريز وقادة العدو الذين لقيوه بالترحاب، وكان الأمر عفويا غير مخطط له، وقام على ذلك وقاموا بعد ذلك بإقامة تحالف بين الكيان الصهيوني وبين حزب الكتائب. الحقيقة تختلف. لدينا الكثير من الوثائق المنشورة وهي تقول التالي: الياس ربابي، لا أدري إذا كان اسمه قد أطلق على جادة في لبنان، قد يحدث ذلك هذه السنة. الياس ربابي كان دبلوماسيا وسفيرا مرموقا في لبنان، وكتب في عدد من الصحف اللبنانية: العمل والأنوار والحياة. في آخر أيامه كان يكتب في الحياة. الياس ربابي كانت وثيق الصلة بأجهزة الاستخبارات الصهيونية قبل إنشاء الكيان. حزب الكتائب بدأ بتلقي الدفوعات النقدية في الخمسينات. أتساءل: إذا كان حزب الكتائب وهو لم ينفي ذلك، يعني أنا أكرر هذه المسألة مثل ما أكرر مسألة تعاب علي بأنني كثير التكرار فيها، مسألة إعداد سولانج جميل. يعني أرجو أن لا يكون التصفيق لسولانج، مثل ما أكرر مسألة إعداد سولانج جميل لأطباق لبنانية لأريال شارون، ولم تقام دعوة ضدي، ولم يصدر حزب الكتائب يوما نفيا لما أذكر. أقول: إذا كان حزب الكتائب اللبنانية يتلقى دفعات نقدية من قبل إسرائيل، السؤال بديهي: ماذا كان حزب الكتائب اللبنانية يفعل بالمقابل؟ ماذا كان يفعل بالمقابل؟ عليه أن يجيب على هذا السؤال. أقول أنني بدأت مؤخرا بتلمس هذا الأمر، أحاول أن أبحث وأنقب فيما نشر من تصريحات وكتيبات ومن أرشيف صحافي لبناني. وقع ناظري في بداية 67 على مشروع قانون لحزب الكتائب اللبنانية بإنهاء المقاطعة العربية لإسرائيل من لبنان، هكذا. ولكنني حاولت في تتبع الصحف اللبنانية لأرى إذا كان الأمر أصبح مدعاة للنقاش والاعتراض، لم أجد أي ردود فعل عليه، ومات الأمر. طبعا رسميا واسميا التزم لبنان بالمقاطعة العربية لإسرائيل، مع أن أبناء وبنات الطبقة البرجوازية الذين واللواتي جلست على مقاعد الدراسة معهم ومعهن كانوا يتنافسون ويتنافسن على ابتياع ما هو مدرج على شركات مقاطعة إسرائيل للزهو به في الحفلات الأرستقراطية هنا في بيروت. أقول أن حزب الكتائب اللبنانية بكر في إنشاء ميليشيا مسلحة وفي إصرار على الحياد في لبنان. وإنشاء الميليشيا المسلحة بحزب الكتائب تم برعاية الدولة اللبنانية وبعض الأنظمة العربية. النظام الأردني كان من المبادرين إلى تسليح وتدريب عناصر من حزب الكتائب وحزب الوطنيين الأحرار
كما أن السعودية يعني مصدر رسمي متقاعد أكد لي هذا الأمر بأن السعودية كانت يعني تقوم بتمويل ودعم الميليشيات اليمنية على الأقل في 75-76. وأذكر أن جريدة المحرر نشرت صور بعض المساعدات التي وردت من السعودية إليهم. هناك أيضا شق غير رسمي اليساري القومي العربي. تنامى تأييد الجماهير للثورة الفلسطينية ولكن بوجود عوائق كبيرة. أولا اتفاقية القاهرة جاءت ليس بمبادرة من الدولة اللبنانية، ولكن الدولة اللبنانية كانت مكرهة صاغرة بسبب التأييد الذي لقته الثورة الفلسطينية بأوساط الرأي العام اللبناني. أحاول أن أسارع الآن لأنني في سباق مع الوقت، أحاول أن أختصر. تعرض الجناح اليساري القومي العربي إلى محاربة من أجهزة الدولة، وكان هناك اختراق مضر للعمل المساند للمقاومة من قبل الأنظمة العربية التي امتهنت استغلال القضية لحساباتها هي. ثم أن السلوك التدريجي لقيادة ياسر عرفات والإصرار على القطرية الفلسطينية تحت شعار مضر استقلالية القرار الفلسطيني، هذا الشعار أدى فيما بعد إلى إبعاد ونفي الشعوب العربية عن الثورة الفلسطينية حتى يتسنى لهم التوصل إلى أوسلو وإلى إنشاء ميليشيا دحلانية لا تختلف في التوجهات وفي الدور وفي الخدمة عن جيش لحد. الحرب الأهلية أدخلتنا في نفق أكثر ظلاما. شنت إسرائيل طبعا الحرب من أجل على كل من يقاوم إسرائيل وعلى من يساندها في لبنان. هي كانت حرب عربية إسرائيلية لبنانية أمريكية، وكان هناك بث تدريجي للتحريض الطائفي لتسهيل القضاء على الحركة الوطنية اللبنانية. وقد أخطأت الحركة الوطنية اللبنانية في التعامل مع التحريض الطائفي الذي نخر في عضدها والذي أضعف منها والذي سهل لانطلاق الحركات الطائفية التي كانت تضخ ضد المساندة الشعبية من الثورة الفلسطينية، مثل انطلاق حركة أمن. ثم أن التمنع العرفاتي وتمنع النظام السوري عن حسم الصراع مع حلفاء إسرائيل في لبنان أدى إلى تقوية حلفاء إسرائيل في لبنان ومن إنقاذهم من قضاء المبرم في عام 76، والأمر معروف لديكم. ثم كان هناك اعتماد كبير على الدعاية ضد الشعب الفلسطيني. دور صوت لبنان واضح في ذلك الحين، خطاب عنصري ضد كل الشعب الفلسطيني وإدراج مصطلحات إسرائيلية مثل الغرباء، معسكرات فلسطينية لا مخيمات، وتحويل المخيم إلى هدف عسكري يجب إزالته من الوجود كما أزيل مخيم نهر البارد من الوجود. ثم كان هناك استعانة بمصطلحات التحقير العنصري، يعني هناك الكثير من فريق 14 أذار مثل تلك السيدة التي كان يجب أن تساق حليقة الرأس لمحكمة ميدانية بعد عام 82. هناك من يستعمل مصطلح السوري والعنصري وكأنهما كلمتان بذيئتان، عبارات بؤر فلسطينية، شراذم عرفاتية. هذا في مجتمع يفخر بعنصريته، وكان هناك الكثير من الدعاية آنذاك عن مرتزقة الصوماليين. جريدة النهار والعمل كانت تنشر صورا لمقاتلين فلسطينيين ذوي بشرة داكنة لتقول أنهم مرتزقة صوماليين، وكأن هناك يعني عدم توافر لفدائيين فلسطينيين للدفاع عن قضيتهم. ثم كان هناك إعادة تاريخ الحرب وتصوير الحرب على أنها حرب دفاع عن لبنان. انتهت الحرب اللبنانية، كان هناك امتطاء طائفيا من قبل كل الحركات الطائفية حتى لا يسأفن شيعية وسنية ودرزية ومسيحية من دون استثناء. وكان هناك بداية اعتناق للعقيدة الكتائبية بكل تشعباتها من قبل قطاعات مختلفة من الطوائف وإدراج بعضها في اتفاقية الطائف.